معكم غواتي سعيد، كاتب اداري ديال فريق الوداد البيضاوي فرع كره السلة. اول حاجة تنشكروا الناس المسؤولين ديال مدينة والماس اللي تاوحوا لنا الفرصة في هذا المركب الجميل باش نخوضوا واحد التدريب ديال الفئة ديالنا ديال U19 استعدادا للبطولة الوطنية. جينا لهاد la région، صراحة لقينا اليد ممدوده، قاعة ممتازة جدا، واحد ال centre هنايا داكشي زعما تدهشنا في هذه المنطقة هذه اللي فيها هاد l'infrastructure اللي كاينه هنايا، تبارك الله داكشي جميل جدا. هنا بالنسبة لنا حنا الوداد البيضاوي فجينا هنا ارتئينا هنا ناخذوا هنا هاد التربص نظرا للجو الطبيعة ديال هنا ديال المنطقة هنا باش الدراري ديالنا يكونوا في استعدادات كاملة لخوض البطولة النهائيات ديال البطولة ديال U19. بالنسبة للمؤطرين كاين عندنا المدرب ديالنا سي سعيد بوسوت، المدرب ديال الفئة ديال اقل من 19 سنة. كاين واحد بهذه المناسبة كاين واحد ال summer camp تنظموا السي عثمان الزحزوحي هنايا في مدينة والماس، ورتئينا حنا معاه هنايا في هذا ال summer camp اللي كاين واحد المدرب فرنسي. سعيد بوستوت، مدرب ديال فريق الوداد البيضاوي. حنا هنايا في ولماس واحد التربص الصيفي واستعدادا للنهائيات ديال البطولة الوطنية اللي غتكون في مدينة سطات و استعدادات الجارية زعما في واحد الاجواء ملائمه. المركز ما شاء الله كاينه القاعة في مواصفات مزيانه، كما قلت لك جميع المواصفات مزيانه. عندنا واحد الاسبوع تقريبا مع عندنا نهاية ديال البطولة ديال سعيد جاوي ديال الدار البيضاء سطات، وان شاء الله الى كتب الله غادي نتكاليفاو باش نلعبوا البطولة الوطنية. وبالنسبة لفريق الوداد البيضاوي ديما كيكون مستعد باش يكون عنده مشاركات خارجية. الاسم ديالي خديجة اكسكوس، مدربه level 1 FIBA من مدينة الصويره وحكمه فيدرالية. الحمد لله هذه اول édition ديال summer camp فولماس. مرحبا بنا في اولماس اللي vraiment مدينة زوينة بزاف. القاعة كما كتشوفوا elle est trop professionnelle. دخلنا مع 22 enfants اللي كاينين معنا هاد l'édition. معنا des coachs qui sont professionnels، le coach Eric، coach سعيد بوستوت. Je tiens هنايا pour remercier monsieur Zahzouhi pour son collaboration. شكرا بزاف. وكما كتشوفوا الاستعدادات كلهم راهم مزيانين والوليدات فرحانين. Centre de formation professionnelle à Fos-sur-Mer, qui est près de Marseille, parce que je vois qu'il y a un maillot de l'OM. Moi, ça fait 25 ans que j'entraîne à haut niveau, chez les pros. Et donc, bah, je viens de la part de Atman qui m'a invité pour apporter mon expertise sur la première année de ce stage. Donc je suis ravi de l'invitation. Donc moi, mon travail, il est leur amener à tous ces enfants une expertise supplémentaire sur ce qu'on attend sur le basket de haut niveau. Donc c'est un travail quotidien, voire biquotidien. معكم محمد غروفي، معد بدني ديال هاد ال summer camp. جينا هنايا باش نبارطاجيو l'expérience ديالنا في هذا ال domaine. هاد ال domaine هو زوين، كيبغي vraiment يكونوا الناس تيبغيوه، حيت الا ما كانش هو ما يمكنش يكون ال basket، ما تكونش تكون منافسه، ما يمكنش يكون بزاف ديال الحوايج. و summer camp صراحة زوين، فيه بزاف الحوايج زوينين، بزاف الحوايج موفرين، كاين matériel، كاين les salles، كاين دراري زوينين تقدر تخدم معاهم، تقدر تعاونهم، باغيين يستافدوا. يعني هذه حاجة زوينة اللي كاينه في ال summer camp. وهاد ال summer camp ماشي غير pour loisir ولا هذا، باش vraiment. عندي 19 عام، capitaine فريق الوداد الرياضي section basket-ball. تاحت لنا فرصة نجيو لولماس هنايا باش نديرو تربص ديالنا اعدادي نهائي العصبه، وجينا لهذا ال centre والماس اللي توفر على قاعة من طراز رفيع كما تيقولوا، قاعة زوينة باقا نقية جديده، كلشي جديد، centre حتى هو باقي مزيان، وتنديرو الاسم فريق الدراري كاملين عجبهم الحال، كلشي زوين.